السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناة ومضة البيوت في فيديو جديد. أخواتي، احنا في فصل الشتاء وكنعرفوا كاينين نزلات البرد الحادة، خصوصا اللي كتخلي نزلات البرد كتخلي الصدر شوية يعني هكا مريض، بحال الكحبة أو السعال. كاين السعال كتير كيبقى شاد واحد 15 يوم أو كتر. وأنا كذلك تصابيت به، ولكن تشافيت الحمد لله. عاونت بهاد جوج وصفات اللي غنشاركها معكم، اللي هي البصلة الحمراء وهاد الثومة وهاد البصلة النوع الأحمر. هاد النوع هذا اللي كنقطعوها طريفات صغار، كذلك فصوص من الثوم. وهاد جوج وصفات اللي غنشارك معكم يعني همدوا عليا شويه، وراه يعني فعالين لهاد السعال اللي كيبقى لنا يعني مورا البرد. لهاد الوصفه هذه غنحتاج كذلك زيت الزيتون اللي كتشوفوه هنايا، او زيت البلديه كيف ما كنسميوها، القليل منها. ان شاء الله غندوزو للطريقه. غادي ناخذ مهراز اللي كيكون ديال العود او ديال النحاس، لا عندنا مهراز ديال النحاس او لا ديال العود. وكنبداو بالثومه، هي الاولى كنديروها في المهراز وكنبقاو كنمعكو فيها. هي ما غاديش تدق لينا كلها، ولكن نحاولوا نخرجوها من هذيك القشره ديالها ونمعكوها مزيان حتى تتمعك لينا بحال هاد الطريقه هذه. هانتوما كتشوفوا الطريقه كيفاش كتكون بحال هكا، يعني كتكون مدقوقه، خارجه من القشره ديالها. كنشدوا واحد القرعه كتكون معقمه، يعني معقمينها، وكنديروا فيها هذه الثومه هذه كلها، كنحتفظوا بها تما بين ما كنصايبوا البصله حتى هي نفس الطريقه اللي غادي ان شاء الله نديروا البصله. هانتوما كتشوفوا الثومه كيفاش دايره، يعني معوكه مزيان. باش ملي كنخلطها مع البصله وندير ليها هذا زيت الزيتون، كتعطينا بحال شكل السيرو. كتطلق مزيان في الزيت والبصل، يعني كيطلقوا في بعضياتهم، يعني كينسجموا هاد العناصر كلها. دابا غنمشي للبصله نفس الطريقه اللي غادي ندير ليها حتى هي. غادي ان شاء الله نديرها في هذا المهراز اللي هو ديال العود. صافي، وكنبقى كندق فيها بحال هاد الطريقه اللي كتشوفوا دابا حتى كتدق ليا مزيان. الطريقه هي هذه اللي كتشوفوا دابا. صافي، يعني تمعكات لينا البصله، هي هذه. غادا ناخذ ديك البصله ونديرها على الثومه. كيف ما كتشوفوا غادي ندير البصله في نفس القرعه اللي او القنينه اللي درت فيها الثوم. كنتمنى اخواتي تجربوا هاد الوصفات اللي ان شاء الله شاركت معكم. هذه بعد الاولى راها نافعه وكتهمد شويه، يعني كترطب شويه داك الكحبه ديالنا او السعال اللي كيكون عندنا، وكيكون الصدر شويه عامر. كتحسيه في الصباح كتبدا كيخوالك الصدر شويه بشويه حتى كيجيب ربي الشفاء. هنا صافي البصله ديالنا درناها على الثومه، غادي نخلطها مع زيت الزيتون. وصفه جد نافعه ومهمه ويعني صحيه، فيها الثومه والبصله والزيت. وهذا الشيء كله كيف ما كتشوفوا راه ما غاديش يضر، الا ما نفعنا ما غيضرنا. هنا غادي ندير واحد سباتي، وغادي نبقى كنخلط مزيان، نخلط ما بين الثوم والبصل والزيت، ونشوف خاص الزيت تكون يعني مغطيه هاد الثومه والبصله، تكون مغطيه هاد الزيت مزيان. غنشوف يعني عيني ميزاني، ونحاول نزيد الزيت باش تغطى الثومه مزيان لان خاصها الزيت. هانتوما كتشوفوا فين ما سالت لكم الزيت غادي تبقاو تزيدوا.
هذه هي الوصفة الأولى أخواتي، ونتمنى أنكم تجربوها، وراها يعني نافعة أكثر مما هي مضرة، ما كتضر ما حتى حاجة. يعني البصلة والثومة راها كلشي كتعرفوا فوائد ديالها. كتبقى بعدا تنقع، بعدا كتبقى واحد 3 د السوايع هكا حتى تشد مزيان. وهنا من بعد ما بقات واحد 3 د السوايع، واللي بغى يخليها حتى اكثر راه مزيان. يعني راه ينسجموا المواد اللي فيها الثومه والبصله والزيت البلديه، كترجع بحال يعني تشكل السيرو. كناخذ هذه المعلقه هذه باش كنبقى كناخذ بها، يعني كنستعملها بها. عندك بحال ناخذها في الصباح في العشيه، وخصوصا ملي كنجيو نعسو يعني عند النوم كناخذوا هذه المعلقه هذه، راها يعني نافعه لهذا السعال هذا. وكنتمنى اخواتي تجربوا هذه الوصفه هذه، وهي اللي جا عطاتني نتيجه، والحمد لله والشكر لله. ونتمنى انكم اذا جربتوها يعني تديروا لي التعاليق ديالكم، يعني نستافدوا جميعا ان شاء الله.